يا سيدي يا بن سيدي، اليوم عيد ميلاد صاحبتي وحبيبتي وعشيرة عمري. ما فماش عيد ميلاد نفوتهولها وما نمشيلوش. أي الحاسيلو كيما تشوفوا فيا توبة خرجت من الدار، يكلمني سي الراجل ويقول لي حضر الفطور، راهي أمي واختي في الثنية من ب10 دقايق ويكونوا بحذاك. يزي يا راجل فاش تقول؟ إيش هالكلام اللي تحكي فيه؟ راني سي ديجا في الثنية ماشي العيد ميلاد صاحبتي، قال لي حضر الفطور وفطرهم وركحلهم امورهم وبرع على روحك. الحاسيل وش باش نحكي لكم، وش باش نقول لكم، لا من العصب ولا من الغزول ولا من البالده اللي متعديه عليا ليل ونهار. وكيما تشوفوا فيا دخلت لك الكوجينتي وشمرت لك على ذريعاتي واستعوذت لك من الشيطان، ويا ربي العمال عليك وشد فيك. وكيما تشوفوا فيا عذرت لك المكونات اللي باش نطيب بهم الفطور نتاعي، وحطيت لك هيك البصيله في البيريكس، وحطيت لك فوقها هذيك الدجاج والطماطم، وفوحتها تبلو كرويه على كركم على فلفل اكحل على ملح وعلى شويه زيت زيتونه، وحطيته لك فوق هيك المسلي مع شويه ماء. وبالنسبه لي انا المسلي راني نطيبه على الغاز، ما نطيبوش في الفور. من بعد ما يطيب فوق الغاز ندخله جيست 5 مينيت في الفور يتجمر شويه ويجي بنته عالميه ما نحكي لكمش. المهم كيما تشوفوا فيها هيك البطاطا قسيتها ترانشيت وحطيتها اتسمطت في الماء على شويه كركم وعلى شويه ملح، وخذيت لك هيكما قرينات الفلفل نتاعي بعد ما غسلتهم وشقيتهم بالموسى، حطيت لهم فيهم شويه ملح حتى هما باش نقليهم، وتعديت لك ديريكت نعمل لهم حوايج حلوه. بما انهم جايين يفطروا اكيد باش يشربوا قهوه، مع القهوه لازمهم حاجه حلوه. هي سيدك يا بنتي دك حطيت لك كويس سكر على كويس زيت على كويس حليب على ساشي سكر فاني على 3 مغرفات كاكاو، وحطيتهم في هيك الروبو وخلطتهم بالباهي. وكيما تشوفوا فيا نحيت لك شويه في كويس، تو تشوفوا بعد شنو باش نعملوا بيه. وهوني كي زدت حطيت لهم 3 عظيمات وعاودت خلطتهم في الروبو، وعملت لك كويس فرينه على باكو خميره جاتو وعلى مغرفه نشا، وبعد حطيت لك فوقهم هذاك الخليط اللي في الروبو وخلطهم بالخلاط اليدوي حتى لين تجانسوا. وشديت لك هيك الطبيق نتاعي رشرشته بشويه فرينه على شويه زيت باش هكاكا الخبيزه الجاتو ما تلصقليش. المهم كيما تشوفوا فيا صبيت لك هيك الخليط فيه هذيك الطبق وديريكت في الفور. وماذا بكم الفور ما تحطوهاش قوي برشا على خاطر خبيزه الجاتو في ساعة تطيب وتتحرق. وكما تشوفوا فيا انا هونيكيا هذيك البطاطا بعد ما تصمتت حطيتها في الصحين واستقطرتها من الماء، حطيت لك هيك الطاجن نتاعي فوق الغاز وسخنت لك الزيت وقليت لك هيك البطاطا وقليت لك معها هذيك الفلفل. وانا في الطنبك نتاع التطيب كلمت لي اخت راجلي وقالت لي يا اخي شنو حضرت لنا وشنو صنفت لنا. اي يا سيدي ما نطولش عليكم، شدتني بالحديث بلا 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 بلا, بلا حتى لين نسيتني في هذيك خبيزه الجاتو. وكما تشوفوا فيها يا ناري على روحي وعلى عمري وعلى خبيزة الجاتو متاعي اتحرقت. اي نعم خبيزة الجاتو اول مرة تصير في حياتي. المهم هونيكيا لقيت لها الحل، جاب ربي خليت لك هذاك شوية الشوكولاتة على جنب غطيتها بيه، وزدت هونيكيا رشرشت لها شوية من الكاكوية، وزدت هونيكيا رشرشتها وعبيتها بجوز الهند باش هكاكا يضيع لها مطعم الحرقان متاعها. الا غالب ما عنديش وقت باش نعاود خبيزة جاتو اخرى. للامانة طعمة الحرقان ما جاش فيها حتى 1%. وكما تشوفوا فيها كي خبيزة الجاتو الطراوة والحشيشة والبشيشة والبنة من فوق. الحاسيلو هونيكيا زدت عملت لهم هذيك السليطة الخضراء وهذيك المسلي حتى هو احضر رطاب، وزدت زينت لك فوقه هذيك البطاطا على هذيك الفلفل والبنة على 100، والريحة تفحفح في الدار كاملة واصلة حتى الباب الدار. واخر رشفة في قهوتهم هز رواحهم وروحوا. وكانك من صاحبتي جاتني حتى الباب الدار بالكربة متاعها وهزتني، مرضاتش تعمل عيد ميلادها من غير ما نحضر انا، وحضرت العيد ميلاد وعملت جو وضحكة عالمية مع صحيباتي هوني وفنهاري. وتوا متبقى كما نقولكم باي يا حلوين.